سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد أبدا أبدا. لك الحمد يا ربنا على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة الإيمان، ولك الحمد على نعمة القرآن، ولك الحمد يا ربنا أن بلغتنا رمضان، ولك الحمد يا ربنا أن أرسلت إلينا محمدا خير الأنام. اللهم صل على محمد عدد من صلى عليه، صل على محمد عدد من لم يصل عليه، وصل على محمد كما تجب الصلاة عليه. اللهم اغفر لنا الذنوب كلها، دقها وجلها، كبيرها وصغيرها، علانيتها وسرها، ما فعلناه بعمدنا وما فعلناه بجهلنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، واغفر لنا ما أعلنا وما أسررنا، واغفر لنا يا ربنا ما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل النقم، واغفر لنا الذنوب التي تمنع النعم، واغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لنا الذنوب التي تحبس الدعاء، واغفر لنا الذنوب التي تمنع النصر على الأعداء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وطيب لنا كسبنا، وقنعنا بما رزقتنا، ولا تذهب قلوبنا لشيء صرفته عنا. يا واسع الفضل اغفر لنا، ولا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم ارحمنا إذا نسي اسمنا وانقطع رسمنا. اللهم ارحمنا إذا لم يذكرنا ذاكر، واغفر لنا إذا لم يزرنا زائر. اللهم اجعل بلدنا مصر أمنا أمانا، سلما سلاما، سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. فنحن يا ربنا قد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم استجب دعاءنا، اللهم استجب دعاءنا، وتقبل منا يا ربنا رمضاننا، اجعلنا فيه من المرحومين، ولا تجعلنا فيه من المحرومين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. واحد قدام العلة موجود قدام العلة ملأ الوجود ولا يولد بين الخلق والوجود. تعرف إلى خلقه بالبراهين الظاهرة ووعد المتقين الفوز في الآخرة. ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم خير من نطق وقال وأفضل نبي خص بمقامات المأساة. فصلاة الله وسلاما عليه وعلى الصحب والآل. نشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورحم الله قال إن كنت ترجو بالسعادة وكان وذهاب همك فاقرأ القرآن فتلاوة القرآن خير عبادة وبه يخاطب ربنا الرحمن وهو الذي قد رحمت كايته قهر الجميع بدأة وبيانا. فيه الشفاء لكل قلب متعب سلم الحياة ولذ الأحزان يستمطر الرحمات من رب السماء لقارئه سامعين الآن. الآن نعيش مع القرآن الكريم ونستمع إلى هذه التلاوة القرآنية المباركة التي يتلوها علينا فضيلة القارئ الشيخ حسن عوض الأشناوي القارئ بالإذاعة والتلفزيون. Yeah.
صدق الله العظيم ويرحب الكمال الجلال كبيرا وتعظيما. صدق الله العظيم الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أما الآن فيرفع الأذان فضيلة القارئ الشيخ والمجتهد المنتصر محمد حمد الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمداً رسول الله. حي على حي على حي إن شاء الله سوف يلقي خطبة الجمعة وخطبتي الجمعة فضيلة الشيخ أحمد سعيد الكرماوي. ومرة أخرى نسأل الله تبارك وتعالى أن يكون هذا العمل في ميزان حسنات من قاموا به وأن يكون خالصا لوجه الله الكريم.
العالمين، نحمده سبحانه ونستعينه ونستهديه ونسترضيه، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وخليله، اجتباه ربه واصطفاه، فبلغ إلينا رسالة الإسلام وأدى إلينا أمانة القرآن، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضوان الله تعالى عن صحابته الغر الميامين الذين بايعوه وعاهدوه على نصرة الإسلام والدين، فصدقوا ما عاهدوا الله عليه، فرضي الله عنهم وأرضاهم عنه، وتلك عاقبة المتقين. ونحن في شهر القرآن، الأمة بذلت جهدا عظيما في الحفاظ على كتاب الله، وفي تفسير كتاب الله، وفي تدبر كتاب الله، وفي العمل بكتاب الله، وفي إحلال حلائله وتحريم حرامه والانتهاء عند حدوده. هذا عبد الله ابن مسعود يقول: والله ما من آية في كتاب الله إلا وأنا أعلم أنزلت بسهل أم بجبل، بليل أم بنهار، والله لقد أخذت من في رسول الله 70 سورة من سور القرآن غضا طريقا، والله لو أعلم غيري أعلم مني بكتاب الله تبلغ إليه الإبل لرقبت إليه. آخر آية نزلت في التشريع، أما آخر آية نزلت في القرآن على الإطلاق توفي النبي بعدها ب9 ليال، فهي قول الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أحباب رسول الله، التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال: ادعوا الله. الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون، ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. وبعد، فما زال الحديث عن معجزة الدهور والعصور، كلام الله المنزل على خاتم رسله، المتعبد بتلاوته، المتحدى بأقصر سورة منه، المنقول إلينا تواترا، الموجود ما بين دفتي المصحف، ما بين سورة الفاتحة وسورة الناس، القرآن الكريم. فعلينا عباد الله أن نغتنم هذا الشهر الفضيل، وأن نقرأ القرآن ونتدبر القرآن ونعمل بما في القرآن. وفقني الله وإياكم إلى ما فيه الخير. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حاجة الدنيا ولا خلال قضيتها وسقها يا رب العالمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا ولا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح لنا ديننا التي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الممات راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل بلدنا مصر آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم جنبه الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء وسيئة الأصنام يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا
أوهامنا، اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى عنا به يا رب العالمين. آمين آمين آمين. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر ولا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات خير جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن ولا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وجميع المسلمين إن شاء الله تبارك وتعالى. يقول الحق تبارك وتعالى: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. نرفع الله تبارك وتعالى أيدينا بالدعاء مع فضيلة ميلادنا الشيخ المنتصر محمد الأكبر. لقد أمرنا الله تبارك وتعالى بالدعاء وتكفل بالإجابة وقال: ادعوني أستجب لكم. ومن رحمته سبحانه وتعالى أنه يبسط يده بالليل
يسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب ويسيء الليل، كما أنه سبحانه وتعالى من رحمته بعباده إذا وقف المسيء بذاته ترك القبيح وجاد بالغفران. نستمع الآن إلى هذه الحكايات والبدائع اليومية التي يقدمها لنا فضيلة المجتهد الشيخ المنتصر محمد الأكرم المجتهد بالإذاعة المصرية والتلفزيون المصري. يا خير خلق الله اللهم أمدنا بمدد رسولك العظيم وأفض علينا من بركاته يا أكرم الأكرمين صلى الله
كل عام وانتم بخير. ولكم تحياتي ابو بكر بدوي من اسره المرسلين، وسلام الله